نجي إلى source coding. An efficient representation of data generated by an information source is desired. طبعا المطلوب انه احنا نسوي تمثيل كفو efficient representation تمثيل of data generated by an information source. هذا شبيه هذا المطلوب is desired مرغوب. An efficient source encoder has to satisfy the two functional requirements. طبعا حتى يكون عندي source coding مضبوط لازم يعني يحقق لي هذه المسألتين إنه هو الكود words produced by the encoder are in binary form. والشيء الثاني إنه لازم يكون the source code is uniquely decodable so that the original source sequence can be constructed perfectly from the encoded binary sequence. source encoder بالنسبة للdigital communication أو data transmission لازم يكون binary. والشيء الثاني لازم يكون الكود يونيك. يعني يونيك معناها لا يشبه أحدا. يعني مثلا الكود مع حرف الألف باللغة العربية لما تبعث رسالة أو تكتب على الفيسبوك لازم يكون يختلف عن كود مع الحرف الباء. حتى الريسيفر اللي هو الفيسبوك سيرفر أو لما تخزن على الحاسبة بالإديتور من تكتب ألف يعرف إنه هذا ألف يقدر يخزنها من يرجع يقراها يقدر أيضا يرجعها ديكود وهذا معنى ديكودبل reconstructed يمكن إعادة تشكيله. من تخزن بالهارد ديسك ملف نصي تكتب ألف باء تاء لازم الملف ينخزن بشكل باينري. ألف لها رمز باينري باء لها رمز باينري تاء والثاء كذلك إلى حرف الزاي إلى حرف الياء عفوا باللغة العربية. وبالتالي إنه لما يرجع يقراها من الهارد الباينري يقدر يرجعها ألف باء للإديتور. فهذه لازم كل وحدة لها كود خاص بها ما يشبه يعني ما يصير حرف الألف كود ما لا يشبه حرف التاء أو الثاء حتى لا يتخربط. الانالوج digital converter مثال على ذلك represents information using fixed length binary code. أبسط مثال هو الانالوج digital. تذكرون الانالوج digital converter آخر مرحلة دي كانت الانكودر. الانكودر كان يسوي binary formation للفولتية اللي داخل الانالوج ويعطيها fixed length. ليش؟ لأنه كان الانكودر بعدد البتات n ثابت لأي كود كان مثلا 4 بت أو 8 بت أو 16 بت انالوج digital converter هو ثابت عدد البتات. هذا يسموه fixed length encoder. كيف نقيس الكودينج efficiency؟ لو كانت عندنا مسج متكونة تولد symbols x x1 x2 إلى xn فلازم أول شيء نقيس ال average entropy of that source أو لهذه المسج أو للinformation source. طبعا for الانتروبي هو edge summation I from 1 to m symbols لأن عندي m عدد m من السمبلات. probability of xi مضروبة في log 2 واحد على probability of xi. أعتقد هنا خطأ هذه ماكو log probability of xi فيطلع عندي البيت بير symbol. if symbols are equal probable طبعا لو كان السمبلات probability مالها uniformly distributed x is uniformly distributed PDF probability density function مالته uniform probability of x راح يساوي لي 1 على m لأنه أنا عندي m من السيمبلز مثلا عندي 8 سيمبلز فأكيد كل سيمبل راح يكون باحتماليته 1 على 8 دائما 1 على 8. أو لو عندي 4 سيمبلز مثلا m 4 فإنه كل سيمبل احتماليته 1 على 4 1 على 4. ليش؟ لأنه 25% سيمبل 1 و25% سيمبل 2 25% سيمبل 3 و25% سيمبل 4 حتى مجموعهم يكون 100% واحد يعني. لكل I probability of uniform distributed is 1 over n. The maximum entropy edge max راح يكون هو log 2 للm bit per symbol لأنه عدد البتات الماكسيمم مثلا كان عندي 4 symbols فلوج 2 ل4 هو 2 4 symbols تحتاج 2 bits فإذا أنا أحتاج 2 bits per symbol وهذا الوحدة مالته bits per symbol فهذا هو الماكسيمم. يعني الماكسيمم لينث هو حقيقة مثل ما راح نشوف بعدين الإدج ماكس وعليه الكود efficiency
ايتا راح تكون هي الانتروبي، الافريج انتروبي اللي هو هذا، على الماكسيمم انتروبي اللي هو اللينث، مثل ما راح نشوف بعدين. فلو فرضنا انه اللينث li is the length of the symbol xi in bits، يعني كم بت ياخذ كل symbol، فالافريج لينث راح يكون نقدر نطلع اللي هو probability of xi في li اللي هي نفسها الماكسيمم انتروبي، وعليه ايتا هي h over l length، يعني هذا كم بت لكل symbol بالكود، وهذا الايدج هو الافريج انتروبي فيما يخص الانفورميشن سورس. هذا معنى المعادلة. طبعا هذا راح يكون ثابت الانفورميشن سورس لأنه يعتمد على البروبابيلتي مال الانفورميشن، لكن اللينث هذا يعتمد على الكود. كل ما غير الكود اللينث عدد البتات لكل سيمبل راح يختلف. فمثلا عندنا example 2 fixed length code efficiency analog digital converter. if the information source لو كان عندي sensor يولد 6 different symbols، 6 سيمبلات، each level has probability as shown in the table. لو كان عندي 6 symbols A B C D E and F، كل واحدة probability، يعني ال A احتمالية انه تطلع 20%، 0.2 احتمالية انه يظهر عندي symbol A، والليفل 2 الليفل B 40%، وهكذا. طبعا مجموع هاي الليفلات لازم يكون واحد probability، لأنه مجموعة لازم يكون واحد، إذا كان أقل من واحد أو أكثر من واحد معناها خطأ، مو صحيح هاي probabilities. فلو كان عندي analog digital converter راح يولد لي fixed length coding، يحول السنسر هذا إلى باينري، يعني السنسر يطلع السيمبلات analog، يحولها إلى باينري، فfixed length coding راح يكون عندي. ما هو الافشنسي للfixed length coding؟ fixed length coding is giving each symbol the same number of bits. نحن نعرف الfixed length coding إنه يعطي كل symbol نفس عدد البتات. فالencoder in analog digital converter is fixed length coder، طبعا هو هذا. بما انه انا عندي 6 ليفلات، اذا كم بت احتاج؟ احتاج 3 بت per symbol، لانه fixed لازم احتاج 3، ما اقدر اقل من 3. 2 بتس راح يطلع لي 4 only، فعندي هذول الاثنين ما اقدر اسويهم، فلازم اخذ 3 بت. efficiency راح يكون اول شيء نحسب الانتروبي حتى نحسب الافشنسي لهذا الانفورميشن سورس، فهو probability of xi log 2 1 over probability of xi. طبعا عندي 6 symbols، فالsummation I from 1 to 6، يطلع لي الانفورميشن انتروبي، الافريج انتروبي او السورس انتروبي بهذا الشكل. فنقدر نجمعهم 0.2 في لوج 1 على probability على 0.2 يطلع الرقم، 0.4 لوج 1 على 0.4 يطلع عندي هذا الرقم، وهكذا. بالاخير يطلع عندي الايدج 2.29 bits per symbol. هذا ثابت، هذا يعتمد على probabilities مع الانفورميشن سورس. اللينث هو اللي راح يتغير. اللينث الآن عندي fixed length coding، وعليه أخذنا 3 بت per symbol، فنقسم 2.29 على 3 بت per symbol اللي هو اللينث، فيطلع عندي coding efficiency 0.763. هذا يعني إنه الكود هذا هو 76.3% efficient. إذا نضربه في 100 يطلع 76.3% كفو. طبعا احنا إذا وصلنا 100% يعني أفضل، بمعنى أنه إذا قدرنا نسوي كود عدد البتات لكل سيمبل بهذا الكود تساوي الانتروبي مال السورس، معناها احنا وصلنا الاوبتيماليتي، الحالة المثالية، يكون عندي الافشنسي عفوا 1 100%.